بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا Abita lishkikal waka. Nambar nasta ito. Abita kalo kata che بسم Nambar na ito nasta mo sana. So ito قم الليل إلا قليلا So ito Ito lambar na ito kama. يا Ito che Bukhari bar daruzi. جميل ما شاء الله أحمد أحسنت ما شاء الله جميل أطاب الله مساءك
नहीं चाहिए إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك واذكر اسم الله ما شاء الله. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا أطاب الله مساك يا أحمد ما شاء الله. طبعا جميل. إن لك في النهار سبحا طويلا الله زادك الله شرفا. إن لك في النهار سبحا طويلا اذكر اسم ربك واصبر على ما يقولون واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وأروني الكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا جميل جدا، لا طبع عليه. أطاب الله مساك وصباحك، جميل وألقت في الإحسان. زادك الله الشرف وباركت وجزيك خير. ما شاء الله، تقبل. السماء فاطر به كان وعده حميدة عزيز تويا الذين معك والله
وأقيموا الصلاة فاقرؤوا ما تيسر من القرآن ما شاء الله جميل جدا الله يتقبل علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة दरवाजा का ना उधर واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.